بہت پیارا مناظر ہے کعبۃ اللہ کے اندر بادلوں کا. ماشاء اللہ سبحان اللہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. حسبنا الله سبحان الله ما شاء الله.